السلام البنات، كيف بقيتوا؟ لاباس عليكم؟ اليوم جيتكم فيديو جديد. كشفتوا معايا البنات هذا الفيديو هذا ديال الهدوب، وهاد الهدوب ماشي في هاد الهدوب كيهبطوا هكا بحال اللي مشوكين. هانتوما شفتوا ما كتجيش في عامرة، كيجيو غاديين وخاويين، كتهبطي بحبه. نتمنى هاد الفيديو هذا ينال الاعجاب ديالكم ونلقاكم في احوال جيدة ان شاء الله. وهانتوما تبعوا معايا الفيديو حتى التالي باش تعرفوا الطريقة اللي غتكون سهلة وغادي تفيدكم ان شاء الله. وما تنساونيش الحبيبات ديالي كيف العادة. ودابا حنا دزنا على بركة الله. هانتوما كشفتوا التسديه ديالي، انا ساليت الطوق. دابا غادي نصوبوا هذوك الهدوب اللي قلت لكم في الاول، دايرين بحال الشوكة. نتوما تشوفوا معايا. ايوا ما تنساونيش الحبيبات، ما تنساونيش اشتراك و like و partage ان شاء الله بحول الله باش يوصلكم كل جديد، كل جديد ان شاء الله درتو يوصلكم. صافي يلا دابا زيدوا نمشيو نخدموا على راسنا. هانتوما كي شفتوا البنات المقص ضروري سمحوا لي. غادي نقبطوا الخيط ديالنا. اول خيط غادي نديروه في ليبره. هانتوما كي شفتوا نتوما اول خيط، انا كنخدم بالخيط اللي كيكون لاصق في الطوق، ما كنوليش ندير خيط واحد اخر. هانتوما شفتوا معايا اول هدبه كي شفتوا معايا غتكون قصيرة. هانتوما الازرق درت فيه 3 د الالوان، 3 ديال العقيقات. ال orange درت فيه 6، درت حبه اللي هي برونز، ودرت 8 ديال العقيقات صوفر. هانتوما عقلوا 8 ديال العقيقات صوفر، هادوك الصوفر هما اللي نلعبوا بيهم. ودرت واحد التوبيه مربعه وواحد العقيقة اللي تكون في التالي مبدله عليهم كاملين باش تعطي واحد الديكور. هانتوما شفتوا كنخليو هذيك العقيقة اللي في ال rose fuchsia وكندخلو في العقيق اللي عندنا كامل. هانتوما شفتوا صافي. من بعد من كنقادو الهدبه ديالنا كندخلو في الصف الاول اللي خارج منه داك الهدبه. صافي بحال هكا كنوليو نخرجوا من الصف اللي فوق منه. صافي وكنحيدوا الهدبه ديالنا عادي. ها هي الهدبه ديالنا سالات. عقلوا معايا، درت 8 من لون صفر، ودرت 3 من لون زرق، ودرت 6 من لون ال orange. عقلوا معايا. دابا البنات باش هكا الحساب ما يتلفناش نوليو عاوتاني نحسبوا من جديد، لا، اي هدبه خدمتيها سيري اللي قبالتها. ها نتوما عاوتاني مشيت اللي من لهيه، بديتي من الهدبه اليمين رجعي للهدبه اليسار. ها نتوما 3 ديال العقيقات زورق، ها شوف 6 ديال العقيقات orange، ودرت حبه كحلة، و8 ديال العقيقات صوفر، 8 ديال العقيقات، ودرت هذيك التوبيه المربعه وهذيك الحبة ديال ال rose. هنا البنات باش ما نطولش عليكم الفيديو درت 3. ها نتوما كي قلت لكم درت 3 زورق و6 في ال orange وحبه كحلة و8 8 درنا في الاول. دابا درنا هنايا 10، اذا نزيد 2 عقيقات وحبه هذيك اللي توبي مربعه وهذيك الغوزيه شفتوها. وهكا نكملوا نفس الطريقة للجهة الاخرى. وكملوا معايا الفيديو بلا ما نطول عليكم وانتم تشوفوا. ها انتم غير هي اي هدبه عمرتوها عمروها اللي قبالتها، باش هكا ما تنساوش هذا، ما تبقاوش عاد كترجعوا ليها وتحسبوا شحال درتو فيها. فهمتوني؟ يلا دابا كملوا معايا الفيديو ان شاء الله، ونتمنى من الله يعجبكم.